بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين الطيبين. On va essayer de corriger l'activité complémentaire concernant l'exercice sur les esters. L'exercice est suivant. En analysant un échantillon d'un ester A de formule générale CnH2nO2, on obtient le pourcentage massique de l'oxygène O égale 31,4%. La première question, c'est déterminer la formule brute de l'ester. La formule générale de l'ester A, c'est CnH2nO2. D'après la formule CnH2nO2, on constate que le pourcentage en masse de l'élément oxygène, O2, c'est la contribution de l'élément d'oxygène à la masse molaire, qui est 2MO, divisé par la masse molaire totale de la molécule, qui est égale à N plus 2NMNH. Ce rapport égale 31,4%, c'est-à-dire 31,4 divisé par 100. On obtient la masse molaire de l'oxygène, c'est 16, donc c'est 32, divisé par 12N plus 2N plus 32, égale 0,314. Donc, on obtient une équation de premier ordre, égale 32, égale la solution de cette équation de premier ordre de l'inconnu N aboutit à la valeur N égale 4,99. Puisque le N est un entier, on arrondit la valeur la plus proche entier, qui est 5. Finalement, la formule brute de l'ester A étudiée, c'est 5H10O2. عندنا السؤال الثاني كان تحديد مختلف صيغ النسبة المنشورة للإستر A وإعطاء اسمائها. Dans la deuxième question, écrire les formules semi-développées des isomères de l'ester. إذن باش نحددو جميع متماكبات الإستر A غادي نستعملو نفس المنهجية اللي استعملنا مع تمرين الكحولات. إذن عندنا كنلاحظو أننا عندنا إستر ب5 ذرات كربون. غادي نحددو أولا المجموعة الوظيفية. المجموعة الوظيفية ديال الإسترات تكتب على الشكل التالي: CO مرتبطة مع R مرتبطة مع R'. مع R' يخالف ذرة الهيدروجين، بينما الجذر R يمكن أن يكون ذرة هيدروجين أو مجموعة الكيل. في المجموعة قلنا حنا عندنا 5 ديال ذرات الكربون. إلا حيدنا الكربون الوظيفي كيبقاو لنا 4 ديال ذرات الكربون. شنو هي الإمكانيات اللي يمكننا نلقاو فيها 4 ذرات كربون موزعة ما بين R و R'؟ مع R' لا يمكن أن يكون ذرة هيدروجين. الإمكانية الأولانية ديال 4 هو أن تكون عندي هنايا 0. فاش كنقول هنايا 0 بمعنى ما عندي هنا حتى شي ذرة كربون، بمعنى عندي فقط الهيدروجين. و4 الإمكانية الثانية ذرات يكون هنايا 3، المجموع 4 بحال اللي قلنا مع الكربون الوظيفي كنحصلوا على 5. الإمكانية الثالثة هو يكون عندي هنايا 2 وهنايا 2. الإمكانية الرابعة تكون عندي هنايا 3 يكون عندي هنايا 1. الإمكانية ديال 4 0 لا يمكن، لأن قلنا R' لا يمكن أن تخالف، يجب عفوا أن تخالف ذرة الهيدروجين. إذن عندي 4 ديال المتماكبات بسلاسل خطية. Donc on a 4 isomères avec des chaînes linéaires. مع السلاسل الخطية يمكن أن نجد سلاسل متفرعة. إذا عندي هنا 4 ديال ذرات الكربون ملتصقة بهاد المجموعة الوظيفية بالشكل CH 4 المرات، فعندي إمكانية هنايا ديال إضافة للسلسلة الخطية يمكن لي نلقى 2 السلاسل متفرعة. السلسلة المتفرعة الأولى من هاد 4 غادي تكون بهاد الشكل CH 3 المرات. يكون عندي التفرع هنايا في الكربون الأول، هذا راه كله
هو الار بريم. الإمكانية الثانية هو أن التفرع يكون ابتداء من الكربون الثاني، بالتالي تكون عندي بحال هاد الشكل CH CH CH، ويكون عندي التفرع من هنا. إذا هادي غير هاد الإمكانية ديال 0.4، بمعنى هنا ذرة هيدروجين وهنا 4 ديال ذرات الكربون، لاحظنا بأن يمكن لها تعطينا 3 ديال المتماكبات مختلفة. المتماكب الأول غتكون عنده سلسلة خطية بحال هاد الشكل. الإمكانية الثانية تفرع ابتداء من الكربون الملتصق مباشرة مع المجموعة الوظيفية. الإمكانية الثالثة كربون متفرع من الكربون الثاني ابتداء من الكربون الملتصق مع المجموعة الوظيفية. وهذه المسائل كلها راه غادي ندققوها. نفس الملحوظة غادي نلاحظو بالنسبة لهنا، عندي هنايا 1 3، بمعنى عندي هنايا 3 ذرات كربون هاد الار بريم ملتصقين بحال الشكل CH CH CH. إذا الإمكانية الأولانية هي سلسلة خطية، والإمكانية الثانية هو يكون عندي تفرع بحال هاد الشكل CH CH، يكون عندنا هنا تفرع. إذا حتى هادي 1 3 هنا يمكن لها تعطينا 2. نفس الملحوظة غادي نسجلو هنا أن في هاد الار هذا حتى هو يمكن له يعطينا 2. إذا في المجموع غيكون عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 8 متماكبات للأستر ديال الصيغة C5 H10 O2. مازال المسائل غادي تبان بشكل واضح، لقيت لي نكتبو صيغ النصف المنشورة والأسماء. حنا دابا غير وضحنا كيفاش يمكننا بواحد الطريقة منهجية نحددو جميع المتماكبات الممكنة. إذا بعد ما حددنا الصيغ الممكنة للمتماكبات سنكتب صيغها النصف المنشورة، ولهذا الغرض سأستعين ببرنامج رسم الصيغ. إذا في المرحلة الأولى سأرسم المجموعة الوظيفية للأستيرات. إذا المجموعة الوظيفية سأختار أداة رسم السلاسل الكربون. إذا هذا الكربون مرتبط ب3 ذرات كربون، سنحوله إلى كربون وظيفي لمجموعة الأستيرات. حنا كنعرفو بأن بالنسبة للأستيرات عندنا كربون كيكون مرتبط بالأكسجين برابطة مزدوجة وبأكسجين برابطة بسيطة. إذا غادي نحول من الأكسجين من الكربون إلى الأكسجين. غنبدل وهنا نتأكد بأن عندي الرابطة. دونك غادي نبدل هنا نبدل هنا ونضغط هنا أولا هنايا باش ترجع رابطة مزدوجة. كتلاحظوا معايا الآن عندي مجموعة وظيفية للأحماض الكربوكسيلية. فنحول هذه المجموعة إلى الهيدروجين. الآن عندي المجموعة الوظيفية للأحماض الكربوكسيلية اللي غنشتقو منها المجموعة الوظيفية للأستيرات باستبدال الهيدروجين بمجموعة الألكيل. إذن فالإمكانية الأولانية، ولكن قبل ذلك سأختار هذه المجموعة الوظيفية اللي غادي نخدم بها بشكل كتير، ندير لها نسخ. إذن انطلاقا من هذه المجموعة الوظيفية COOH غادي نستبدلو الهيدروجين ب4 ذرات كربون بشكل خطي، ومع الكربون ديال المجموعة الوظيفية يكون عندنا 5. إذن أولا غادي نهز السلسلة نتأكد بأن عندي الكربون ونضغط هنايا حتى تبان لي رقم 4. غنكون صوبنا الأستير الأول. الأستير الأول اللي هو C دوبليزون O
R prime اللي هي CH2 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 CH3 مع H. الإمكانية الثانية دائما في هاد الربعة هادو غادي الإمكانية الثانية هو أن يبقى دائما عندي في R صفر كربون، بينما هنايا غادي ندير السلسلة المتفرعة الأولى. السلسلة المتفرعة الأولى غتكون فيها 3 هي 1 2 3 يكون عندي تفرع ابتداء من هذا الكربون. الإمكانية الثالثة في R' كتساوي 4 ذرات كربون اللي قلنا هو ابتداء من R'. إذا غادي ندير 3 هي إذا 3 الإمكانيات الأولى اللي هضرنا عليهم هما هادو المتماكبات الأربعة الأولى. إذن هذه الإمكانية الأولى. الإمكانية الثانية نعوض R بذرة كربون CH3. إذن غادي نشوف الكربون الآن، ما غاديش ندير السلسلة، غادي ندير رابطة واحدة ونعوض هي CH3. عاود نرجعو للسلسلة ونرسمو هنايا سلسلة ابتداء من هذا الهيدروجين هذا غادي نعوضو ب3. إذن 1 2 3 4 والكربون الوظيفي هو 5. الإمكانية الثانية هو أن إمكانية ديال سلسلة متفرعة في الR'. الآن ناخد 2 وعندي تفرع في الكربون الأول. إذن 3 ديال المتماكبات في الإمكانية الأولى، 2 متماكبات في الإمكانية الثانية. الإمكانية الثالثة اللي هضرنا عليها هو يكون عندي 2 ديال ذرات الكربون في R و2 ذرات الكربون في R'. إذا دائما المجموعة الوظيفية ديالنا نحولو هنايا CH3 CH2 هي، وأيضا هذه الإمكانية C2H5 R' و C2H5 بطبيعة الحال مع ذرتي كربون لا يمكن أن نحصل على تفرع. الإمكانية الرابعة قلنا غيكون في R3 R' غيكون 1. إذا نشوفو هاد الإمكانية هذه. أولا المجموعة ناخدو الكربون ونعوضو هنايا. إذا هنايا قلنا غادي يكون عندنا 3 هي CH3 CH2 CH3 CH2 C، وكتبقى لنا ذرة كربون واحدة هي اللي غنزيدوها هنا. فوق 3 دائما عندي إمكانية ديال التفرع، يعني بدل أن هذا الجذر يكون في الطرف يكون هنا في الوسط، بالتالي غادي نحصلو على المتماكب الأخير. دائما نعوض هذا هنا قلنا غادي يكون عندنا CH3 CH2 يكون عندي تفرع من هنا. لاحظوا معايا هنايا هي سلسلة متفرعة بينما هنا سلسلة خطية، وبجوجهم في R عندنا 3 ذرات كربون R' عندنا ذرة كربون 1. إذا في المجموع نحسبو 1 2 3 4 5 6 7 8 متماكبات اللي إذا مازال غادي نرجعو نعاودو نكتبوهم بصيغ النصف المنشورة بالأسماء الرسمية ديالها. إذا بالنسبة للأسماء المتماكبات الثلاث الأولى كلها مشتقة من نفس الحمض اللي هو حمض الميثانويك. بالتالي المتماكب الأول هو ميثانوات البوتيل، méthanoate de butyl. Le R' contient 4 carbones linéaires. Le deuxième isomère, c'est le méthanoate de 1-méthylpropyl. المتماكب الثاني هو ميثانوات 1-ميثيل البروبيل. إن السلسلة الرئيسية للمتفرع فيها 3 ذرات ويتفرع عنها جذر الميثيل في الموضع 1. نبدأ الترقيم من أول كربون مجموعة بالكربون الوظيفي. Le troisième isomère, c'est toujours le méthanoate
2 ميثيل بروبيل. المتماكب الثالث ميثانوات جوج ميثيل البروبيل. إذا كتلاحظوا معايا حنا بجوج عندنا بروبيل، ولكن الفرق في موضع التفرع. هنايا الميثيل في الموضع واحد، هنا الميثيل في الموضع جوج. السلسلة الثانية من المتماكبات ستكون مشتقة من الحمض الكربوكسيلي اللي هو حمض الإيثانويك. إذا المتماكب الرابع هو إيثانوات البروبيل. l'éthanoate de propyle. 3 carbones dans la chaîne linéaire. Le cinquième isomère, c'est toujours le éthanoate de 1 méthyl éthyle. المتماكب الخامس سيكون هو إيثانوات الميثيل الإيثيل. المتماكب 6 سيتم تحضيره انطلاقا من حمض كربوكسيلي ب3 ذرات كربون خطية اللي هو حمض البروبانويك. بالتالي الإستر المحصل عليه هو بروبانوات الإيثيل. الإيثيل C2H5. C'est le propanoate 3 d'éthyle, le C2H5 ou bien CH2CH3. السلسلة الأخيرة هذا سيحضر انطلاقا من حمض كربوكسيلي ب3 ذرات كربون اللي هو حمض البوتانويك. بالتالي هذا هو بوتانوات الميثيل. le butanoate de méthyle. والمتماكب الأخير سيحضر من حمض كربوكسيلي بسلسلة متفرعة. إذا نسمي الحمض الكربوكسيلي، لو أن مثلا هنا كانت عندي H، الحمض الكربوكسيلي الاسم ديالو غيكون هو ميثيل حمض واحد، عفوا سيكون هو جوج ميثيل propanoate الميثيل. Donc c'est le 2 méthyle, c'est-à-dire à la position 2 on a un radical méthyle. Propanoate, la chaîne principale de l'acide contient 3 propanoate. 2 méthyle, le R' c'est le CH3. بالتالي نكون عطينا الأسماء الرسمية للمتماكبات 8 للإستراء.